السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم شباب؟ أنا إياس طاهر، رح أكون معكم بسلسلة تصميم استبيانات XLS4. رح نكمل اليوم الدرس الخامس من سلسلة تصميم استبيانات إلكترونية XLS4. الفورمولا هي تتكون من العمليات والدالات. اليوم رح ناخد العمليات الأوبيريتورز. تستخدم الصيغ في الأعمدة التالية Constant و Relevant. تسمح لنا الصيغ بإضافة وظائف إضافية ومقاييس جودة البيانات إلى نماذجنا. سوف نشرح الأعمدة أي المزايا الإضافية التي يمكننا إضافتها إلى نماذجنا. القيود Constants. إحدى الطرق لضمان جودة البيانات هي إضافة قيود على حقول البيانات في النموذج الخاص بنا. على سبيل المثال، عند السؤال عن عمر شخص ما، فإننا نريد تجنب الإجابات المستحيلة مثل ناقص 22 أو 200. من السهل القيام بإضافة القيود. يمكننا ببساطة إضافة عمود جديد يسمى Constraint ونكتب الصيغة التي تقيد الإجابة. ذو صلة Relevant. ميزة رائعة لإكسلس فورم هي القدرة على تخطي سؤال أو طرح سؤال إضافي يظهر استنادا على الإجابة على السؤال السابق، وذلك عن طريق إضافة عمود جديد يسمى Relevant. إن أبسط طريقة لاستخدام Relevant هي إخفاء السؤال ما لم يتم إعطاء إجابة معينة مسبقا. العمليات الحسابية Calculation. يتم تنفيذ العمليات الحسابية عند إضافة عمود جديد يسمى Calculation، وعند وضع Calculate في نوع السؤال أي كتايب. يمكن تطبيقها على عدد صحيح، عدد عشري، نص، أسئلة محددة. يكون نوع السؤال مخفيا ولا يتم عرضه في النموذج. هذا يعني أنه يمكن أيضا استخدامه للاحتفاظ بقيم التي لا تلزم عرضها في النموذج ولكنها مضمنة في النموذج. سوف نأخذ العمليات Operation. تستخدم العمليات في الأعمدة التالية التي شرحناها سابقا Constraint, Relevant, Calculation، وتقسم إلى العمليات الرياضية Math Operations، عوامل المقارنة Comparison Operations، والعوامل المنطقية Boolean Operations. العمليات الرياضية نستطيع أن نقوم بعملية جمع بين متغيرين عن طريق عامل الجمع وهو إشارة الزائد. كذلك نستطيع طرح متغيرين عن طريق عامل الطرح وهو الناقص. نفس الأمر بالنسبة للضرب وللتقسيم. نفتح الشكل الأساسي لاستبيانة XLS4. خلينا نحط هالسؤالين، عدد الذكور وعدد الإناث. بدي أعمل هالاستبيان لعدة عوائل. بدي أسألهم فقط سؤالين، قدي عدد الذكور قدي عدد الإناث، ورح طبق العمليات الرياضية على هالسؤالين. بيجي تحت الليبل نكتب عدد الذكور كمان عدد الإناث. نوع integer بما أنه عم أسأل عن رقم عدد صحيح، فالنوع رح يكون integer. أعمل name لكل سؤال. تمام، هيك انتهيت. كتبت السؤال عدد الذكور وعدد الإناث، حددت التايب وحددت النيم. لكي أستطيع إجراء عملية الجمع أو الطرح أو الضرب أو التقسيم لازم أضيف عمود جديد اسمه Calculation. ضفنا عمود جديد اسمه Calculation. بعد ما ضفنا العمود Calculation، أنا بدي ناتج عملية جمع عدد الذكور زائد عدد الإناث. خلينا نتفق على مصطلح جديد اللي هو المتغير النيم. هالسؤال اللي بيسأل عن عدد الذكور إجابته رح تكون رقم integer، فالنيم هو متغير. النيم رح يحفظ لي قيمة هذا السؤال. فرضا أنا سألت عائلة قد عدد الذكور، قالوا لي 5، فقيمة الكاونت ميل اللي هو اسم البرمجي للسؤال عدد الذكور قيمته صار 5، فقيمة النيم صارت 5. فأنا بدي أجمع نيم السؤالين
بالطريقة التالية. بيجي لهون، بحط إشارة دولار، أفتح هذا القوس المزغرف، وبقلبه أحط نيم عدد الذكور. النيم اللي هو هاد count male، راح يحفظ لي قيمة الجواب اللي راح يجاوبوه هون الشخص. بعد ما كتبت النيم أسكر القوس. بدي أعمل زائد، فإشارة زائد. هلا بدي أحط نيم عدد الإناث اللي راح يحفظ لي قيمة الجواب. سألت عائلة قد عدد الإناث قد عدد الذكور، قالوا لي الذكور 5 الإناث 3. فقيمة الكاونت نيم اللي هو اسم البرمجي لعدد الذكور صار قيمة الجواب اللي هو 5، وقيمة الكاونت فيميل اللي هو الاسم البرمجي لعدد السؤال عدد الإناث صارت نفس قيمة الجواب اللي هو 3. فأنا بدي أجمع القيمتين لكن كمتغير، مشان هيك أنا حطيت من ضمن قوسين مزغرفين وإشارة دولار إنه هذا متغير. نفس الأمر حاليا بنسخ الاسم البرمجي أو النيم لعدد الإناث، بحط إشارة دولار، بفتح القوس المزغرف، ألصق نيم عدد الإناث، أسكر القوس. حاليا أنا قمت بعملية جمع بين قيمة الجواب اللي راح يسألوا لي بالسؤال عدد الذكور زائد قيمة الجواب اللي راح يسألوا لي بعدد الإناث. أنا ما بعرف الجواب قد ايه راح يجاوبوا، كل عائلة راح تجاوب بشكل مختلف، لكن اللي أنا بعرفه اللي هو الكاونت ميل والكاونت فيميل راح يحفظوا لي قيمة الجواب قد ما كان الجواب. فأنا بجمع هالقيمتين سوا. طبعا هالعملية تتم تحت عمود الكالكوليشن. قلنا لتعمل عملية حسابية نضيف عمود اسمه calculation ونوع جديد اسمه calculate، لذلك هون بدنا نضيف نوع جديد اسمه calculate. calcu male underscore female راح يحفظ لي قيمة ناتج الجمع. خليني أعمل مقياس جديد أو معادلة جديدة عن ناتج طرح. بعرف هالمثال ما هو كتير ضابط لعملية طرح، فلنفرض انه هالمثال ملائم لعملية طرح. خليني اعمل عملية طرح نفس الموضوع. نحط إشارة دولار، نفتح قوس مزغرف، انا بدي ناتج عملية طرح العدد الذكور، سكر القوس، ناقص عملية طرح عدد الإناث. بعيد وبذكر انه هالمثال ماله ملائم لعملية الطرح، لكن الهدف هون كيفية استخدام العمليات الرياضية إن كان زائد أو ناقص أو ضرب أو تقسيم. بعد ما كتبت المعادلة أضيف التايب وأضيف النيم. قلنا التايب راح يكون calculate لأنه عندي هون عملية حسابية. خلينا نضيف ناتج عملية ضرب عدد الذكور ضرب عدد الإناث. كمان المثال ماله ملائم لعملية الضرب، لكن الهدف هو كيفية تطبيق عملية الضرب. نفس الأمر، إشارة دولار، نفتح قوس المزغرف، بنحط نيم السؤالين اللي بدنا نضربون ببعضهم. خلينا نضيف عملية القسمة. هيك أنا عملت 4 عمليات رياضية اللي هو عملية الزائد والناقص والضرب والقسمة. بهالدرس أخذنا مصطلح جديد أو فكرة جديدة، إنه النيم بيحفظ لي قيمة الجواب. عائلة قالت لك عدد الذكور 5، النيم الكاونت اندرسكور ميل اللي هو النيم اللي هو اسم البرمجي للسؤال عدد الذكور قيمته صارت 5. نفس الأمر لا نيم السؤال اللي بيسأل عن عدد الإناث قيمته صارت قيمة الجواب اللي رح يجاوبوا عليها. فأنا رح أجمع النيم المتغيرين الباراميترز. هالعمليات الأربعة اللي قمنا بيهم قبل شوي ما رح يظهروا لي بالاستبيان، هي عمليات بتتم بالخلفية. فرضا أنا بدي أظهر ناتج العمليات الأربعة، مجرد ما أنا حطيت الأرقام عدد الذكور 5 عدد الإناث 3 رح يظهر لي ناتج عملية الجمع والطرح والضرب والتقسيم. خلينا نشوف كيف. بنجي على التايب، نعمل نوت كملاحظة. أنا حر كامل الحرية شو أكتب ضمن الملاحظة.
انتوا صرتوا بتعرفوا انه النيم صار يحفظ لي قيمة جواب هالسؤال. نفس الامر النيم صار يحفظ لي قيمة العملية الرياضية اللي عملتها هون بالكالكوليشن اللي هي عملية الزائد. نفس الامر هون النيم هاد راح يحفظ لي قيمة عملية الطرح. النيم هون راح يحفظ لي قيمة عملية الضرب، والنيم هون راح يحفظ لي قيمة عملية التقسيم. لذلك أنا راح استدعي النيم تبع عملية الجمع ليظهر لي ناتج جمع، وراح استدعي نيم تبع عملية الطرح ليظهر لي ناتج عملية الطرح. كيف بدي استدعي؟ أمر بسيط، إشارة دولار هالقوسين المزغرفين وبنحط النيم ضمن القوسين. حاليا بالنوت راح يظهر لي ناتج عملية الجمع. خليني استدعي ناتج عملية الطرح والضرب والتقسيم. نفس الآلية، بنضيف نوت، إشارة دولار، قوس مزخرف، نفتح القوس المزخرف، نلصق النيم ناتج عملية الناقص ونسكر القوس. بهالطريقة أنا عملت عمليات حسابية 4، لكن هالعمليات الحسابية ما بتظهر لي بالاستبيان مباشرة. لذلك ضفت نوت واستدعيت النيم تبع العملية. هذا النيم تبع عملية الجمع، نيم عملية الطرح، نيم عملية الضرب، نيم عملية التقسيم. فهون رح يطلع لي ناتج عملية الجمع العددين. هون رح يظهر لي ناتج عملية طرح العددين. هون رح يظهر لي ناتج ضرب عملية العددين. هون رح يظهر لي ناتج عملية تقسيم العددين. خليني ارفع الاستبيان على الكوبو تول بوكس ونشوف كيف رح يظهر معنا. هذا الاستبيان اللي صممناه قبل شوي، مثل ما عم تشوفوا عدد الذكور عدد الإناث فقط. العمليات الحسابية ما عم تظهر لي، أما بعد ما ضفت النوت لأظهر العمليات الحسابية طلع عنا النوت الأربعة. بمجرد ما أضيف عدد، نضيف 10 ذكور و2 إناث، فهاد ناتج عملية الجمع، جمع لي عدد الذكور زائد عدد الإناث. هون عملية طرح عدد الذكور من عدد الإناث. هون عملية الضرب، هون عملية القسمة. هدف هالمثال توضيح آلية تنفيذ هذه العمليات الحسابية. بعرف المثال ما كتير جيد بالنسبة لعملية الطرح والضرب والتقسيم، لكن لتفهموا كيف نطبقها. بمجرد أنا ما أغير الأرقام تتحدث معي الأرقام مباشرة. خلينا نشوف نفس الاستبيان على تطبيق الكوبو كوليكت. بعد ما فتحنا تطبيق الكوبو كوليكت نروح على الحصول على استمارة فارغة. بهالخطوة فقط نحن بنحتاج الانترنت اللي هو الكوبو كوليكت بيتصل بالسيرفر لينزل الاستبيانات الموجودة. بعد ما نختار الاستبيان اللي بدنا اياه نضغط على الحصول على الاستمارة المحددة. بنروح على ملء استمارة فارغة. عدد الذكور 10، الإناث 2، نتج عملية الجمع 12، نتج عملية الطرح 8، نتج عملية الضرب 20، نتج عملية القسمة 5. إذا لاحظتوا على المتصفح طلع عندي كل الأسئلة أفقيا، أما بتطبيق الكوبو كوليكت ظهر عندي كل سؤال بصفحة لحال. فهذا هو الفرق بين المتصفح وبين تطبيق الكوبو كوليكت. طبعا بالمستوى المتقدم نقدر نظهر الأسئلة المرتبطة ببعضها بصفحة واحدة على تطبيق الكوبو كوليكت. تستخدم عوامل المقارنة لمقارنة قيمتين ويكون النتيجة أما true أو false. فمثلا نستطيع أن نستخدم إشارة اللي يساوي وإشارة اللا يساوي اللي هي إشارة تعجب بعدين يساوي. كمان نقدر نستخدم إشارة أكبر من، أكبر أو يساوي، أصغر من، أصغر أو يساوي. راح تتوضح عوامل المقارنة معنا
بعد ما ناخد الدالات أو المعادلات. العوامل المنطقية and و or. and لازم الشرطين يتحققوا، أما or فيكفي إنه شرط واحد فقط يتحقق. نفتح الاستبيان اللي صومنا قبل شوي. خليني أضيف قيد. القيد معناته constraint. فيني ضيف قيود على الإدخال. خلينا نشوف كيفية إضافة القيود. بضيف قيد على عدد الذكور بحيث لا يكون عدد سالب أي أكبر من 0 حصرا. نجعل constraint مقابل السؤال. رح تتعرفوا هون على مفهوم جديد اللي هو الدوت. هاي مو دوت عادية. بهالنقطة اللي ضفتها اللي هي دوت أنا بقول له الجواب يلي رح يجاوبه بهالسؤال لازم يكون أكبر من 0. خليني أعيد. أنا بدي أضيف قيد على عدد الذكور بحيث عدد الذكور يكون أكبر من 0، أي أمنعه يدخل رقم سالب أو يدخل لي 0. فأضيف دوت. هالدوت معناته إنه الجواب يلي رح يجاوبه بهالسؤال لازم يكون أكبر من 0. إذا المدخل حط 0 فغير مقبول، وحط أقل من 0 أي ناقص 1 ناقص 2 فكمان غير مقبول. خلينا نضيف قيد آخر باستخدام and و or على عدد الإناث. بدي أقول له إنه الجواب يعني عدد الإناث لازم يكون أكبر من 0 وأصغر من 50. بنجي على الكونسترانت مقابل سؤال عدد الإناث وبنضيف دوت، يعني الجواب اللي رح يجاوبه بهالسؤال لازم يكون أكبر من 0 و يعني and الجواب اللي رح يجاوبه هون يكون أصغر من 50. هيك أنا حطيت له رنج، قيدت الإدخال بين قيمتين اللي هو أصغر قيمة تكون أكبر من 0، أكبر قيمة تكون أقل من 50، يعني من 1 ل 49. إذا الإدخال كان أقل من 1 غير مقبول، وإذا كان إدخال فوق 49 كذلك غير مقبول. هذا هو الاستبيان اللي ضفنا عليه القيود. القيد هون كان أكبر من 0. طب إذا حطيت أصغر من 0 ما راح يقبل العدد. value not allowed، القيمة غير مسموحة، مش شرط عندي أكبر أو يساوي 0. عدد الإناث كان بين مجالين، بين 0 و50. ناقص 1 غير مسموح، 0 غير مسموح لأنه أنا قلت له الجواب اللي رح يجاوبه بهالسؤال لازم يكون أكبر من 0 وأصغر من 50، أي من 1 ل 49 مقبول فقط. نلاحظ 49 مقبول، أما 50 فما فوق غير مقبول. وصلنا لنهاية الدرس الخامس، أخذنا فيه العمليات، وأخذنا العمليات الحسابية والعمليات المنطقية وعمليات المقارنة.